قل لي وينك انت؟ يابا. وينك انت؟ يعني اللي يحتاجك هيك ما ترد؟ يابا والله موبايل على الشحن مالي بكام. ولا يابا مسوي حادث ببغداد. اشد وين بغداد؟ دعمت سيارة ببغداد. من الموبايل؟ بس دقيقة. ماكو خالي دقيقة. احكي وياه. لا ما تحكي وياه. هذا اخوي دا كبر لك هو. مالي شغل، اخوك شنو؟ اخوي خلينا نخبر عليه. هذا اخوي لا، دا لا، احكي وياه. اخوك بس على دقيقة. نفسك، لا لا صيح على نفسك. زين لو لا شنو انتم مستهترين؟ عصابة عصابة، انتم عصابة؟ اخوي. جاي روسة. طنيا طنيا. خالي بس طنيا. دقيقة نحكي وياه، هذا اخويا اخويا لا هذا ما بس اخوك. دقيقة. خلينا نحكي وياه. اخذ البصمة، اخذ البصمة مال السيارة. اعطني اياه، الله يساعدك. صلي على محمد. شلونك اخوي؟ انا اخوي، صلي على النبي. شو الصحة؟ لا اخوي تجاوز علي، تجاوز علي. سيارة G Class ومكلفة. صلي على النبي. أخوي. يجرى لك. اسمعني اخوي، اسمعني، انا السيارة اليوم احرقها، تجاوز علي اليوم، اذا ما الزمه هنا بيوديني المركز. ابن عمي. آه. لو تصلك فلوسه. وشنو؟ وانا مجدي اخذ منك فلوس؟ انا اليوم انا شلون يغلط علي؟ يغلط على ابويا، ابويا ميت يغلط على ابويا، ابويا ميت يغلط على ابويا. الله يرحم امك وابوك. أي. احنا ميتين. فدوى.